السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، آج میں آپ سب کے لیے ایک ایسا مجرب اور مؤثر صبح کا وظیفہ لایا ہوں جو آپ سب بہنوں اور بھائیوں کا زندگی بدل دے گا انشاءاللہ تعالی۔ دیکھیے، ہر انسان چاہتا ہے کہ میرا ہر دن اور رات پرسکون، راحت اور بغیر تکلیفوں اور مصیبتوں کا گزر جائے، مگر انسان اس کے لیے کرتا کچھ نہیں، بس سوچتا ہی ہے۔ دراصل اس کو پتہ نہیں ہوتا ہے کہ اسے یہ سب کہاں اور کیسے ملے گا۔ الحمدللہ رب العالمین، ہم سب مسلمان ہیں اور قرآن چیخ چیخ کے کہتا ہے کہ شفا، عزت، راحت، پرسکونی، بغیر تکلیفوں کی زندگی صرف میرے اندر ہی ہے۔ میرے بھائیوں، قرآن ایک ایسا خزانہ ہے جس میں ہر مرض، ہر تکلیف، ہر مصیبت کا علاج موجود ہے، مگر افسوس کہ ہم اس طرف توجہ نہیں دیتے۔ آج میں آپ سب کے لیے ایک ایسا ذکر کا مجموعہ لایا ہوں کہ جسے آپ صبح کام پر جاتے ہوئے، ڈیوٹی پر جاتے ہوئے، راستے پر یا کسی بھی طریقے سے سنیں، اور میری بہنیں بھی صبح نیند سے اٹھنے کے بعد، ناشتے سے فارغ ہونے کے بعد آرام سے بیٹھ کر سنیں۔ پھر آپ دیکھیے کہ جب آپ کا صبح ذکر کے ساتھ شروع ہوگا تو میں دعویٰ کرتا ہوں اس بات کا کہ وہ جو آپ چاہتے ہیں ویسا ہی ہوگا انشاءاللہ۔ آخر میں گزارش کرتا ہوں آپ سب بہنوں اور بھائیوں سے کہ میرا چینل لائک اور سبسکرائب کریں تاکہ میرا حوصلہ افزائی ہو اور آپ کو میرا ہر آنے والا ویڈیو بآسانی سے مل سکے۔ جزاکم اللہ خیر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبينا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبينا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبينا بسم الله الرحمن الرحيم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب حسبنا الله ونعم الوكيل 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 فنعم المولى ونعم النصير الحمد لله الذي أقالنا يومنا هذا ولم يهلكنا بذنوبنا مسلم الحمد لله الذي أقالنا يومنا هذا ولم يهلكنا بذنوبنا مسلم الحمد لله الذي أقالنا يومنا هذا ولم يهلكنا بذنوبنا مسلم سبحان الله سبحان الله سبحان الله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الله أكبر الله أكبر أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد وعلى ملة أبينا إبراهيم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، فكم ممن لا كافي له ولا موي. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغ الدنيا والآخرة. يا غني يا غني